الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. تبدأ اليوم بفضل الله تعالى الجلسة السنوية لجماعتنا في المملكة المتحدة، وفي أيام الجلسة هذه يجب أن تركزوا على الدعاء، ومن استطاع فليقدم الصدقة أيضا ليجعل الله تعالى الجلسة ناجحة بكل المعايير، وليدعو كل من جاء إلى هنا للاشتراك في الجلسة، وكذلك جميع الأحمديين حيثما كانوا يسكنون، وكذلك الذين يشاهدون فعاليات الجلسة عبر MTA، لتكون الجلسة ناجحة، وأن ينقذ الله الجميع من شر الأعداء. في الخطبة الماضية نصحت المتطوعين في قسم الضيافة عن واجباتهم تجاه الضيوف القادمين. أما اليوم فأريد أن أنصح الضيوف بإيجاز عن واجباتهم ومسؤولياتهم التي يجب أن يؤدوها. لا شك أن الإسلام يقيم حق الضيف، ولكنه دين الاعتدال، ويعلم الاعتدال أيضا في كل شيء، فلا يوجه فريقا واحدا إلى مسؤولياته وينصحه لأدائها، بل يأمر الفريق الثاني أيضا أن يؤدي واجباته التي تقع عليه والحقوق التي ينبغي عليه أداؤها، لأن هذا الأمر يساعد في إقامة مجتمع مبني على الحب والوئام والأخوة المتبادلة. في إحدى السنوات لم يعقد المسيح الموعود عليه السلام جلسة لإظهار سخطه، وذلك لإظهار سخطه، وكان السبب في ذلك عائدا إلى تصرفات خاطئة لبعض المشتركين فيها في العام الذي سبقها، بمعنى أن بعض الضيوف القادمين للاشتراك في الجلسة صاروا سببا لحزنه وسخطه عليه السلام لعدم أدائهم واجباتهم وحقوق الآخرين على ما يرام. لم يظهر المسيح الموعود عليه السلام سخطا لأنه واجه إيذاء بصورة مباشرة على يد المشتركين، بل قال إن بعض المشتركين في الجلسة لم يؤدوا حقوق الآخرين، وليس ذلك فحسب، بل قاموا بأعمال تنم عن الأنانية والعجب، وآثروا راحة أنفسهم على راحة الآخرين، وتصرفوا وكأنهم جاءوا للاشتراك في مهرجان دنيوي، بينما الهدف من الاشتراك في الجلسة
هو التقدم في الرقي في التقوى، هو التقدم في التقوى ورفع مستوى العلاقة بالله تعالى وأداء حقوق الآخرين ورفع مستوى التضحية من أجل الآخرين. فحين رأى المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام بأن بعض الناس لا يحققون هذا المعيار، حزن عليه السلام كثيرا وأظهر حزنه بكل وضوح. إذن إن الضيوف الذين يأتون للاشتراك في الجلسة ليسوا ضيوفا فقط حتى يتوقعوا المعاملة الحسنة وراحتهم فحسب إلى حد غير عادي، بل عليهم أن يضربوا أمثلة سامية من التضحية والإيثار أيضا. ويجب أن يضعوا الهدف من عقد الجلسة أمام أعينهم دائما، وهو كما قلت من قبل التعلق بالله، التقدم في الروحانية والعلاقة بالله وأداء حقوق الآخرين. فيما يتعلق بالضيوف غير الأحمديين فلا شك أن من واجبنا أن نعتني بهم ونهتم بهم، ويجب أن نهيئ لهم راحة وسهولة ونؤدي حق ضيافتهم قدر الإمكان بحسب إمكانياتنا. وينبغي الاهتمام خاصة بالذين هم زعماء أقوام وينزلون ضيوفا عندنا، لأن النبي صلى الله عليه وسلم أمرنا بحسن الاهتمام بهم وحسن ضيافتهم وإكرامهم، حيث يقول صلى الله عليه وسلم: إذا جاءكم كريم قوم فأكرموه. كذلك يأتي عدد كبير من الباحثين عن الحق، وعلينا أن نكرمهم جيدا أيا كانوا، فهذا ما نصحنا به سيدنا المسيح الموعود عليه السلام. فكان حضرته يوجه العاملين في دار الضيافة أن يكرموا كل ضيف سواء كانوا يعرفونه أم لا، أو كان صغيرا أم كبيرا، أو غنيا أم فقيرا. أما الأحمدي الذي يحضر الجلسة فيجب أن يعد نفسه ضيفا ومضيفا في الوقت نفسه. عندها ستنمو عاطفة الإيثار والتضحية، ويصبح محيط الجلسة عامرا بالأمن والسلام والحب. على الضيف أن يسعى دوما ألا يعسر على المضيف، بل يجب أن يسعى ليسهل عليه، فهذا ما علمنا النبي صلى الله عليه وسلم. بما أن النظام في أيام الجلسة يكون هنا مؤقتا، لذا يتعذر توفير السكن المريح والسهولة التي تتوفر في دور الضيافة الدائمة. لقد أقيمت خيم كبيرة للسكن الجماعي، كما هيئت الخيم لإقامة العائلات أيضا. ربما بقيت بعض النقائص في هذا النظام. إن أقسام الجلسة المختلفة للضيافة هي بمنزلة أهل البيت لضيوف الجلسة، لذا بدلا من أن ينظروا إلى هذه الأقسام واضعين في الحسبان أن هذه الأقسام مأمورة بضيافتهم وخدمتهم، ومن ثم إذا وجدوا فيها أي نقص أو خلل فمن حقهم أن يقولوا بحق العاملين
ما يحلو لهم ويسعوا للحصول على التسهيلات، فهذا تفكير خاطئ، لأن هؤلاء العاملين والعاملات الذين يتقدمون لخدمة الضيوف ليسوا موظفين عندنا، بل من تواضعهم وحبهم للخدمة إنهم يتقدمون لخدمة ضيوف المسيح الموعود عليه السلام. فبعض هؤلاء العاملين حائزون على ثقافة عالية ومكانة مرموقة في المجتمع، لذا يجب على الضيوف أن يطلبوا منهم حاجتهم بلطف ورفق، وإذا اعتذروا لاضطرار هؤلاء العاملين فليقبلوا اعتذارهم بسرور وطيب خاطر. وكذلك يقدم الشباب من الذكور والإناث خدماتهم بشوق، وتصرف الكبار الخاطئ وأسلوب كلامهم أحيانا يسبب العثار لهم أي للشباب. لذا يجب على الجميع أن يضعوا هذا الأمر أيضا في الحسبان، على الكبار أن يتعاملوا مع الصغار بلطف، وينبغي ألا يعد أي ضيف أحمدي نفسه ضيفا فقط، بل يجب أن تكون غايته المتوخاة من حضور الجلسة كما قلت سابقا أن ينال بركات الجلسة ويرث فيوض دعوات المسيح الموعود عليه السلام، ويتقدم في الروحانية، لا أن يضيع وقته ركضا وراء سهولات مادية بسيطة وأمور عادية، ويكدر بذلك صفو المحيط. لكنني أقول مكررا للعاملين أيضا أن من واجبهم أن يبدوا حسن الخلق ورحابة الصدر والصبر في كل حال مهما كانت الظروف ومهما كان سلوك أحد تجاههم. أما الضيوف فينبغي أن يتناولوا ما تيسر لهم من الطعام في هذه الأيام الثلاثة بكل سرور. انظروا ما أعظم هذا الحماس، بحيث يأخذ بعض المسؤولين في بعض الدوائر رخصة من عملهم ويخدمون في طبخ الطعام بكل شوق وحماس، لمحض أنهم يعتقدون فقط لأنهم يعتقدون بأن في خدمة ضيوف المسيح الموعود عليه السلام بركة. لذا لو رأيتم بعض النقص في الطعام فلا داعي لرفع الشكوى، ولكن ليذكر الخدام الذين يطعمون الطعام أو يوزعونه أن عليهم أن يعطوا الناس الطعام بكل احترام، ولو طلب أحد 10 مرات فعليهم أن يسكبوا له، ولو طلب أحد الطعام بحسب رغبته فعليهم أن يسكبوا له ما يريد. في بعض الأحيان يتعكر صفاء المطعم لأتفه الأمور، يجب تجنب ذلك. كذلك على الضيوف أيضا أن يخرجوا من المطعم في أسرع ما يمكن بعد أكل الطعام، لكي يتمكن الضيوف الآخرون أيضا من الدخول وأكل الطعام. لا شك أن الإدارة تسعى لإطعام أكبر عدد ممكن في وقت واحد، كما تسعى لتهيئة مكان أوسع، ولكن بالرغم من ذلك عند الازدحام تحدث بعض المشاكل. فلو تعاون الضيوف لسهل الأمر كثيرا.
ثم يسعى لتهيئة تسهيلات أخرى مثل المغاسل بوجه أحسن. ولكن كما قلت وبسبب الإعدادات المؤقتة يواجه الضيوف في بعض الأحيان بعض المشاكل والعناء، فعليهم أن يتحملوا ذلك. لقد تلقيت البارحة تقريرا أن أنبوب الصرف الصحي لجزء من المغاسل قد انكسر مما سد البالوعة، فاضطرت الإدارة لإغلاق المغاسل لبعض الوقت مما عرض الضيوف لمشكلة. صحيح أن الإدارة تسعى لإيجاد حل دائم لها، ولكن في هذه الحالة يمكن أن يتعرض الضيوف لمزيد من المشاكل. وإضافة إلى ذلك كما قلت في الخطبة الماضية أيضا أنه قد أجريت بعض التغييرات في نظام المواصلات من أجل سهولة الضيوف، وهذه التغييرات ثبتت ذات فائدة وسهولة بحسب التقارير التي تلقيتها. وقد قل الازدحام إلى حد كبير في حركة المرور وتجري بيسر وسهولة. ولكن مع ذلك يجب على الذين سيوقفون سياراتهم في موقف السيارات أن يتعاونوا مع العاملين المتطوعين في هذا المقام ويوقفوا سياراتهم في الطوابير كما يطلب منهم العاملون. لقد استأجرنا موقفا كبيرا آخر للسيارات خارج مكان الجلسة، وسينقل الضيوف من هنالك إلى مكان الجلسة بالحافلات، فعليهم أن يتعاونوا مع العاملين في ذلك. فإذا تعاونوا في هذا المجال تمكنوا من الوصول إلى مكان الجلسة بسهولة وبغير الازدحام في حركة المرور. ما يحدث عادة هو أن الناس يتأخرون يوم الجمعة في الوصول إلى مكان الجلسة، وأراهم يدخلون الخيمة إلى وقت متأخر جدا، بل يطلب مني أن آتي لإلقاء الخطبة متأخرا قليلا حتى يصل الناس جميعا. ولكن يبدو أن النظام هذه المرة أفضل مما سبق، فلو استمر الإخوة في التعاون في المستقبل لاستمر النظام في التحسن، وإلا ستنشأ بعض المشاكل مستقبلا. كذلك قلت من قبل إن على القادمين للجلسة يوم الجمعة أن يبدأوا سفرهم مبكرا ليصلوا في وقت مناسب، ولكي تدبر لهم مواقف السيارات ولينقلوا إلى مكان الجلسة بسهولة في الوقت المناسب. من المعلوم أن المشاكل في نظام الحراسة تزداد كل يوم، لذا عليكم أن تتعاونوا مع العاملين في قسم الحراسة والفحص وتقدموا لهم البطاقة الشخصية التي هيأتها الجماعة. وإن لم تكن هذه البطاقة مهيئة أو كانت البطاقة الشخصية العادية أو الرسالة التعريفية مطلوبة، فلا بد أن تقدمها لهم كل مرة تطلب. ولا تعطوا أحدا بطاقتكم الخاصة أو البطاقة التي أعطيتم للدخول إلى مكان معين. فمن الملاحظ أن بعض الناس يعطون بطاقتهم المخصصة للجلوس في منطقة الخضراء لغيرهم، فقد حدثت الأحداث من هذا القبيل في السنوات الماضية أن بعض المشاركين في الجلسة قد أعاروا بطاقتهم الخاصة بالمنطقة الخضراء أو مكان خاص معين لأحد معارفهم أو أصدقائهم، وهذا التصرف الخاطئ يصدر أحيانا من العاملين في الجلسة بل من المسؤولين أيضا، لذا يجب الحذر والاحتياط. وكذلك إذا كان أحد قد أعطي بطاقتين إضافة إلى بطاقة الهوية في الجماعة، فعلى الفاحصين أن يفحصوا كلتيهما ويتأكدوا أن كلتيهما باسم واحد. ومثل ذلك قد يدقق قسم الفحص هذا العام في قوارير الماء، وقد يمنع من إحضارها، وعلى الضيوف أن يتعاونوا مع ذلك، لأن الدوائر الحكومية قد نبهتنا إلى ذلك، فهي من الإجراءات الوقائية، لذا يجب على الجميع التعاون. ومن واجب العاملين في قسم الفحص والحرس أن يفحصوا كل واحد من المشاركين والضيوف، سواء كانوا من معارفهم أم لا، أو كان عاملا أم لا، أو كان مسؤولا أم لا،
ولا يجوز لأي ضيف أن ينزعج من ذلك، ولا يصح لأي عامل في هذا القسم أن يستحي من الفحص أو يخجل من الفحص. وكذلك يجب على كل واحد أن يلقي نظرة فاحصة على يمينه ويساره في المحيط، فهذا ضروري. والأهم من ذلك كله كما قلت سابقا أيضا أن تدعو الله سبحانه وتعالى في هذه الأيام كثيرا. نسأل الله تعالى أن يجعل هذه الجلسة مباركة من كل النواحي. استمعوا إلى فعاليات الجلسة ولا تتجولوا هنا وهناك. وهناك أمر أود أن أنبه إليه المسؤولين والعاملين، وقد تكلمت عن ذلك من قبل أيضا مرارا، وهو أن على نظام الجلسة أن يسعى لتوفير تسهيلات أكثر فأكثر للضيوف. بعض الضيوف يأتون من مكان الجلسة مبكرين دون أن يفطروا أو لا يكونوا متعودين على الأكل صباحا، ثم يتأخر الطعام أيضا، مما يؤدي إلى اعتلال صحتهم. وبعض المرضى لا يستطيعون تحمل الجوع لفترة طويلة، فلأمثال هؤلاء يجب أن يتوفر شيء للأكل دوما في خيمة الطعام، ويجب أن يكون هناك بعض العاملين. وعلى الضيوف أيضا أن يعودوا فور انتهائهم من الأكل إلى الخيمة المركزية ويستمعوا إلى الخطابات. وكذلك يجب على المسؤولين أن يتأكدوا من أن السوق مغلق تماما، وأن كل محل أو كشك فارغ من صاحبه، فليستمع الجميع إلى فعاليات الجلسة. يجب أن يدبر قسم السوق الحراسة حتما، ومع ذلك إذا كان أصحاب المحلات غير مطمئنين لوجود الأشياء الغالية فيها فلا يسمح لهم بالجلوس فيها، ويمكن أن يخصصوا مكانا ما في زاوية من السوق ويستمعوا هناك إلى الجلسة على التلفاز. كذلك أود أن أقول أن الجماعة على شاكلة السنوات الماضية قد أقامت بعض المعارض أيضا، ومنها معرض Review of Religion، ومنها المعرض حول كفن المسيح أيضا، حيث يأتي بعض المتخصصين في هذا الموضوع من غير المسلمين، وسوف يلقون المحاضرات ويردون على الأسئلة أيضا، فالذين لهم رغبة في الموضوع فليستفيدوا منه. كذلك سيبدأ في جلسة بريطانيا هذا العام مشروع القلم بإشراف Review of Religion، يعطى فيه الناس فرصة لكتابة آية من آيات القرآن الكريم ويشارك فيه الناس بشوق، فالذين يرغبون في ذلك يستطيعون المشاركة. وكذلك يعقد معرض بعض التبركات تحت قسم الأرشيف، وهو أيضا جدير بالزيارة. وهناك معرض الصور في لمخزن الصور، ولكن كل هذه ستبقى مغلقة أثناء مجريات الجلسة، وعلى الجميع أن يستمعوا إلى برامج الجلسة بإمعان ويستفيدوا من الخطابات، فإن علماء الجماعة يعدون خطاباتهم بجهد جهيد بفضل الله تعالى، لذا ينبغي الاستفادة منها. ولا ينبغي أن تسمعوا لبعض الخطباء الذين يعجبونكم فقط، أو ترغبوا في بعض العناوين فقط ولا تهتموا بغيرها. يقول المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام: اسمعوا أيها الأحباب جميعا وعوا، إنني لا أحب لجماعتي ولا أرضى لنفسي أيضا أن يهتم المرء بما في الخطابات والمحاضرات من ظاهر القيل والقال، وألا تكون الغاية كلها التركيز على سحر بيان الخطيب وقوة كلماته. إنني لا أرضى بذلك، إنما أحب لا تكلفا وتصنعا، بل
هذا هو مقتضى فطرتي وطبيعتي. أحب أن يكون كل عمل وكل قول لوجه الله تعالى ومرضاته. قال عليه السلام: يجب أن يكون كل شيء لوجه الله تعالى. ثم يقول: فكل ما نقوله لله وابتغاء مرضاته، وكل ما نسمعه فإنما نسمعه باعتباره قول الله ومن أجل العمل به، ولا يكون نصيبنا من مجالس الوعظ مجرد الإعجاب به. ثم يقول: هذا هو أكبر سبب زوال المسلمين وإدبارهم. هذا هو أقبل سبب زوال المسلمين وإدبارهم. لماذا أدبر المسلمون الآخرون؟ لأنهم لا يسمعون بنية العمل، وإلا فكم من مؤتمر وجلسة ومجلس يعقد، وكم من محاضر مفوه يلقي محاضرته، وكم من خطيب بليغ يخطب بفصاحته، وكم من شاعر يرثي حالة الأمة. فما السبب وراء عدم تأثير كلامهم في الناس مطلقا، والقوم يتردون إلى الحضيض يوما فيوم؟ هذا ما رأيناه، وفي هذه الأيام تردت حالتهم أكثر. إنما سببه أن الذين يحضرون هذه المجالس لا يحضرونها بإخلاص. فيجب على الجميع أن يفهموا هذا الشيء الأساس، أن من واجبهم أن يشاركوا برامج الجلسة بإخلاص، ويستمعوا إلى الخطابات، ويستمعوا إليها بنية العمل بها قدر المستطاع. وإنه فضل الله على علماء الجماعة أنهم يستفيدون من كلام المسيح الموعود عليه السلام، ويبلغونكم ما قال الله سبحانه وتعالى والرسول صلى الله عليه وسلم مستفيدين بها، ويبينون مضامين روحانية وعلمية. ولو استفدتم منها حقا قدرتم على إحداث انقلاب في حياتكم. وفق الله تعالى جميع الحضور لتحقيق أهداف الجلسة السنوية. آمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.